طلبتوا مني اعمل لكم طريقة فطير الملاك في البيت. شايفين بقى الهشاشة بقى والجمال، تحفة يا جماعة تحفة. بصوا بقى سفنج يطلع كده وينزل براحته خالص، مفيش اي حاجة مرعاه. جميل جميل خالص خالص. هنعمله النهاردة بأسهل طريقة، ركزوا معايا في الفيديو، انا ما اقدرش طبعا اتأخر لكم على اي طلب. بس قبل ما نبتدي الفيديو حبايبي ما تنسوش السبسكرايب للقناة لو اول مرة تشوفوني. انا كراميلا ودي قناتي كراميلا الشيف الصغير. ما تنسوش بقى اللايك والكومنت الحلو كده منكم اللي بيشجعني ويدعمني بجد. طيب هنا عندي بقى نص كوباية من المية الدافية، تكون دافية يا جماعة، مهم جدا، لا هي سخنة قوي ولا هي باردة. عليها 2 ملعقة كبيرة كده مليانة من الخميرة الفورية، عليها 2 ملعقة سكر. طيب انا المفروض دلوقتي ما احطش 2 ملعقة السكر، المفروض ابتدي احط كمية السكر بتاعتي على طول. لكن لما نزلت قبل كده البقسماط، في ناس قالت لي عايزين نعمل ازاي التست بتاع الخميرة، عايزين نعرف ازاي. فهنا انا بعمل معاكم تيست الخميرة. انا عارفة ان الخميرة بتاعتي شغالة وزي الفل، لكن حبيت ان انا اوريكم ازاي نعمل التيست. بنحط الخميرة قد السكر وفي شوية مية دافية، سواء كان نص كوباية او اقل او اكتر على حسب الوصفة هتحتاج منك قد ايه. وبسيبهم كده اغطيهم واسيبهم حوالي 10 دقايق ربع ساعة، واشوف هيديني النتيجة بقى ايه. بصوا، طول ما كده عملت فقاقيع معايا وتقلت كده ولا وفنشت كده، عملت كده زي زلال البيض لما بتضربيه، فلا كده تمام. كده نزلت بقى بكمية السكر الباقية عندي. المفروض ان انا هنا هستخدم كمية السكر حوالي من نص كوباية لكوباية الا ربع، ما تكتروش عن كده يا جماعة وتيجوا في الاخر تقولوا الفطير مش راضي يخمر. لاني كتر السكر لما بيكتر قوي قوي يعني بيبطئ من الخميرة او النمو بتاع الخميرة يعني. طيب دوبت السكر كويس لغاية نتأكد ان مفيش اي حاجة مخرزة معايا انا وبضرب كده، ونزلت كمان عليهم بنص كوباية من الزيت. نص كوباية بس يا جماعة، للكيلو دقيق كفاية قوي. الزيت لما بيكتر في الفطير ما بيبقاش حلو، وبيديني كمان ريحة كده مش لطيفة. دوبتهم كويس قوي، وهنزل بقى بملعقه كبيره كده من الخل. وهتقولي لي ايه لازمه الخل هنا بقى يا كراميلا؟ هقولك الخل هنا بيديني هشاشه جميله للون الفطير من جوه، الفطير ما بيبقاش غامق معايا زي ما انتم شفتم كده في بدايه الفيديو. هنزل دلوقتي بالمواد الجافه، ولازم يا جماعه انخلهم. انا هنا كنت ناخله الدقيق وهنخله تاني معاكم. هبتدي انزل هنا بحوالي كيلو من الدقيق بالتدريج بالشكل ده وانخل. مهم جدا يا جماعه ننخل الدقيق. يلا بقى يا سكر، لو لسه ما عملتش اللايك اخبطي لايك بقى حلو كده وكومنت جميل منك قبل ما تكملي الفيديو. احنا هنا بنعمل الفطير، فطير الملاك او القرص الفلاحي زي ما بتسموه عندكم، باسهل طريقة. وزي ما انتم شفتم كده كمان السمك بتاعها في بداية الفيديو. طبعا كل حاجة بترجع لك انت، عايزة سمكها اعلى من كده، عايزة سمكها اقل من كده، عايزاها اكبر اصغر، دي حاجة براحتك. هنا هضيف ملعقة كبيرة مليانة كده رمية من البيكنج باودر. والبيكنج باودر هنا يا جماعة مش حطاه علشان يفنش لي الفطير قد ما هو يخليه هش وخفيف مع الخل، لانه بيتفاعل تفاعل شديد جدا مع الخل. وحطيت كمان رشة من الملح، ما بننساهاش في اي معجنات، بتظبط قوي معدل الطعم بتاع الدقيق يعني. ابتدي كده في البداية اقلب الاسباتيولا وجنب مني كوباية من المية الدافية، وابتدي اضيفها بالتدريج لغاية اما احس خلاص ان انا كده هقدر ان انا انزل اكمل العجن بايديا. طيب زي ما انتم شفتم كده قد ايه هو سفنجي، والسبب في كده العجينة اتعجنت كويس. كل ما هتعجني العجين كويس كل ما هتحصلي على نتيجة افضل. اقول لكم على حاجة، انا هنا بعمل حاجة، بحط المية هنا بالتدريج تتشرب خالص ملعقة المية دي، لولا ما احط الملعقة اللي وراها. ده بقى بيساعدني ان انا بدل ما اخر قوي في العجين وابتدي بقى ان انا اعمل عك
كتير بقى وضرب في العجين، فدي بتساعدني ان العجين بيعمل معايا عرق بسهولة جدا. طبعا يا جماعة يعني هتعانوا في الجلافز ده معروف يعني. وطبعا بسبب ان انا ايديا كبيرة قوي قوي فمش لاقي حجمي للاسف. والعكس صحيح طبعا. حرفيا كل الجلافزات بتبقى واسعة عليا. طيب بصوا بقى قوام العجينة وصل معايا قد ايه وجماله قد ايه. بصوا ناعم قوي، والعجينة يا جماعة هنا بتمط معايا ومش بتلزق في اليد، وفي نفس الوقت طرية. اوعي تقسي العجينة عن كده، لو قستيها هيبقى معاك الفطير تقيل ومش لطيف. خلاص كده هنرجعها تاني في البولة. ممكن هنا ندهن سطحها بالزيت وممكن لا. انا هنا غطيت على طول بالستريتش راب. وطبعا احنا دلوقتي في الشتاء، لو انت في الصيف هتستني عليها حوالي من نص ساعة لساعة الا ربع ساعة بالكتير وهتبقى تمام معاكي زي الفل. في الشتاء بقى دلوقتي علشان نسيبها كده ونغطيها بفوطة كده ونسيبها تخمر، ممكن تاخد لها ساعتين، يعني ساعتين الا ساعة ونص. فاحنا ليه بقى كل الكلام ده؟ احنا دلوقتي هنخمرها في 40 دقيقة او 45 دقيقة بالكتير. هنعمل ايه؟ هنعمل خطوة من الاتنين. اول خطوة دي اللي انا عملتها، وهي ان انا جبت طبق كده واسع وهضيف فيه مية مغلية من الكتل، مغلية يا جماعة، بس طبعا يكون الاناء بتاعك يستحمل المية المغلية اللي انت عجنة فيه. وهبتدي اضيف فيه البولة بتاعتي بالعجينة بالشكل ده، واحاول كده اغطيه خالص بحيث ان مفيش يعني هوا يدخل له كده بفوطة. تمام، هنسيبه كده حوالي من 40 ل 45 دقيقة ونروح نشوفها. انا بعد 45 دقيقة لقيتها كده. وده طبعا برضو بيعتمد على نجاح الخميرة وعلى قد ما المكان دافي مع دفء المية. طيب ايه الطريقة التانية بقى يا كراميلا؟ الطريقة التانية انك هتحطيها بقى في اناء يكون قابل انه يدخل الفرن. فهتسخني الفرن بسيط خالص، مش زي ما بنسخنها لاي حاجه، يعني لو حاجه بسيطه خالص كده حوالي 5 دقايق هتدفيها وتطفيها وتدخلي الاناء بتاعك فيها برضو بالاسترتش زي كده، وفوق منه الفوطه، وتسيبيها برضو من 40 ل 45 دقيقة هتلاقيها خمرت معاكي بكل سهولة. لكن يا جماعة كل الحلول دي بتبقى في الشتاء، في الصيف هتلاقيها خمرت معاكي بكل سهولة، مش هتحتاجي كل العك ده. طيب هنا بقى خلاص زي ما انتم شايفين كده كانت خمرت خالص. تعالوا بقى اقولكم على طريقتين للتشكيل بدون ميزان. هيبقى كل قطع الفطير واحدة، نفس الحجم، متساوية، مدورة تدويرة حلوة بالطريقة دي. بصي بقى بعمل ايه. تجيبي كده طبعا على حسب قبضة ايديكي طبعا يعني. أنا هنا يعني عندي الحجم برضو مش صغير قوي، كبير شوية. فبصي انا بعمل ايه بقى، بمسكه كده ما بين صباعيني الاتنين دول وببتدي ان انا اضغط كده واقطعها. طيب هوريكم كمان طريقة تانية اسهل بكتير كتير كتير خالص. يعني بصوا، حاسة بجد انكم هتعتمدوا الطريقة التانية دي، بدل ما لسه بقى هنقطع ونقعد نكور وواحدة تطلع اكبر من التانية وكل الكلام ده. شايفين الطريقة دي سهلة ازاي؟ بصوا يعني عادي مش هتلمسي بايديك التانية، هتلاقيها تمام وزي الفل معاكي. بس اهم حاجة كل ما نقطع الكور، اي كورة لازم تتغطى بكيس نايلون او ستريتش او فوطة او اي حاجة علشان وشها ما ينشفش، وبعدين تتشقق وتعك معايا. شايفين بقى جماله؟ تعالوا بقى نشوف الطريقة التانية هنعملها ازاي. بالكوباية، ايوه يا اعتماد، بالكوباية. كلنا عندنا الكوباية دي في البيت، اي كوباية عندك. هتجيبي الكوباية بالشكل ده وتبتدي تقطعي منها الجزء بالشكل دوت وتلفي بقى يعني باقصى سرعة كده عندك نص دقيقة. كرة جميلة لذيذة حلوة متساوية، أمورة كده قوي قوي في روحها، ما خدتش معايا اي وقت. ناخد كمان واحدة تانية ونحاول طبعا نساوي القطعة نفسها بالنظر طبعا. بصوا بقى، بتحطيها كده في الكوباية على مفرش العجين او على الرخامة وبتبتدي تلفي، بتبقى معاكي الكرة بالشكل ده في ثواني، في اقل من نص دقيقة. نعمل كمان واحدة زي ما احنا شايفين كده ونلف كويس قوي، ويا جماله بقى وتكاته وحركاته، حاجة كده لذيذة قوي قوي، هتعجبكم بجد وهتعتمدوها. انا بصراحة دايما بعمل يعني الكرة بتاعت العجين بالشكل ده، بتسهل عليا قوي وقت كتير يعني. طيب انا هنا ما سبتهمش ارتاحوا يا جماعة، لا بمجرد ما خلصت خلاص كان اول كام فطيرة ارتاحت معايا، فهبتدي اخد كده الاول واحدة انا عملتها
وتحتها كده زيت، فوق وشها برضو حبة بسيطة خالص بصبعي كده من الزيت، وبالنشابة. هتقولي لي ليه انا استخدمت النشابة؟ ما العجينة طرية وحلوة، وانت لو كترت شوية الزيت شوية هتتفرد معاك. هقولك بالظبط، بالفعل هتتفرد، مش هتقول لا. بس انا هنا حبيت النشابة. اولا هتنجز معايا، واحدة كده وواحدة كده، ناحية مرة يمين وناحية مرة شمال، وخلصنا خلاص. كلهم بقوا معايا سوا واحد. طب لو فردتهم بايديا، انا بفرد في صوابعي، ممكن صابع كده من صوابعي يضغط اكتر، فتلاقي بعدين لما يبتدي الفطير يفنش كده معاكي في الفرن، هتلاقي فيه حتة عليت وحتة لا. ممكن برضو ما يبقاش الدايرة المتساوية. فانا حاسه بصراحه ان الشبه يعني اسرعت قوي قوي في الوقت هنا معايا. وطبعا لك مطلق الحريه، لو انتي عندك بقى وقت ولو بقى عندك طولة بال، تمام، اعملي بقى بايديكي. هي مش تاخد برضو وقت معاكي كتير في ايديكي، بس بصراحه بالنشابه اسرع. ملحوظة هنا صغيرة، حاجة بسيطة قوي قوي كده من الزيت، يعني يدوب مسحة بسيطة فوق الفطيرة وتحت منها. وده طبعا السمك اللي احنا عملنا بيه. ممكن تفردي اكتر من كده، ممكن تفردي اقل من كده. هنا ابتدأت احطه على الصاجات هنا عندي، والصاج حطه له ورقة زبدة، وفوق ورقة الزبدة رشة برضو من الزيت. طيب مش عندك ورق زبدة، عادي خالص، مش هتقفي على حاجة. هتدهني الصاج بس هتدهني زيت كفاية. يعني انا بحس ان ورق الزبدة على فكرة بيوفر معايا حاجتين. اول حاجة بيوفر معايا غسيل الصاجات بقى، يعني ما بغسلش وعك كتير لانها بتبقى الى حد ما نظيفة. تاني حاجة كمان بيوفر معايا في الزيت غالي يا جماعة، غالي جدا. فهي مسحة بسيطة من الزيت على ورقة الزبدة مستحيل هتلزق منك، لكن لو حطيتيها على الصاج هتضطري تديني كمية كبيرة من الزيت. هنا انا سبتهم يخمروا حوالي من نص ساعة ل40 دقيقة، برضو مش كتير يعني، او على حسب برضو الجو عندك. وسبتهم هنا يخمروا. دخلتهم على فرن مسخن مسبقا على درجة حرارة 200، من 200 ل 220. ما تقلقيش، هو كده لازم تكون النار بتاعته عالية شوية. طيب بدخله قد ايه؟ بخليه كده الفرن شغال من تحت عليه لمدة 10 دقايق او 9 دقايق، وابتدي ان انا افتح عليه الشواية، وما بين كل دقيقة والتانية اعمل في الصينية كده، اوديها يمين اوديها شمال، ابتدي ان انا ادايرها بالشكل ده. وده طبعا علشان ياخد اللون الجميل ده من كل الجوانب معايا. شايفين يعني حتى الجوانب واخد لون تحفة. لا بقى مش الجوانب خلاص بيضة. بصوا بجد التسوية بتاعته رهيبة، حلوة قوي. طبعا اللون ده يرجع لك انتي، وطبعا يرجع للفرن بتاعتك وللشواية. ومجرد ما تحطيها في الفرن ما تغفلش عينيكي عليها ابدا، حاولي كده تبقي معاها خطوة بخطوة. شايفين بقى الهشاشة حبايبي؟ الوصفة دي كانت من طلب احدكم او بعض المتابعين منكم يعني. فبجد لو عايزين اي حاجة انزلها لكم الفترة اللي جاية اكتبولي في الكومنتات، ودي حاجة بتفرحني قوي، وانا مش هتأخر عليكم اكيد يعني. وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب كده يقعد عليكم الايام كده دايما بخير حبايبي، ويفضل لي كده ويديم لي دعمكم ومحبتكم ليا. بجد انا بكبر بيكم، وقناتي هتكبر وهنجح بيكم. ادعموني اكتر باشتراككم في القناة. باي باي، اشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة.